سأعمل، هاي سجلها علي، سأعمل على استضافة كأس آسيا إن كان بالشراكة مع الأخوة السعوديين أو العراق لوحده. يعني احنا عندنا تذاكر ومن زمان واصلين قاعدين بالقاع، وناس اللي اصلا لا تذاكر لا شيء هذول هم.